بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه يوتيوبر لا دوزيام فيديو. راني خدمت المصباح اليدوي هذاك لامب طورش، راني خدمتها هايدي كتشارجي. الحس اللي كانت ديرو لداخل خلاص راح تقربع هذاك اوتوماتيكمون. كي راح تقربع ما يزيدوش يتقطعوا لي كابل الكتريك، لي فيل الكتريك، لي كابل كونط اون دي ان كابل صافي يدير خشين شويه. لي فيل الكتريك ايطون دوني كو لا باتري لداخل دوكا كي صلحتها راهي ستابل. هاي تشارجا، هاو لو باور تشارجا فوالا. راح قاعد تقربع هذاك، نحيها دوكا باش نشوفو هاد لا دوزيام فيديو كيفاش فوالا نحيت فوالا هاي تشعل. هذا برومي فيها زوج دو فيت، هذا الدوزيام فيتاس فيها الان و دو. هذا الان عندها اون لومب لاد محروقة، هذا البرومي وهذا دوزيام فوالا امبيكاب تمشي. حبيت برك نوري لكم لو سيبور هذاك لو بورت باتري، لو بورت باتري هذاك اون بلاستيك. جيبولي تماك الابيض هذاك، جيبولي نوريه لهم. هذاك جو لي رومبلاسي باغ ان اوتر سيبور اون بوا، خدمتو انايا اون مانيير فوالا. دوك نفتح لكم الداخل تشوفوا كيفاش خدمتو. هذا هو لو سيبور. هاوليك سي نيتي با نيسيسير باش نعاود نرقعو على خاطر ماهوش يحمل لي لو بوا تاع الباتري. الباتري ثقيله توزن اونتر 170 غرام حتى ل 200 غرام. لو كان طيح ولا تزلق من يدك ان بتي شوك هكذايا يكسر لو سيبور. الو سيتي با نيسيسير باش نعاود نصلحو. عاود خدمت لها قطعه واحده اخرى بالخشب، دوك نوريلكم. تبعوا معايا. نصيحه كي تفتح لا لامب، كي تفتح من الدي في سي هذا الروج هذا، من المستحسن ما تخليش كل شيء يدور، خاطر كاين دي فيل الكتريك مور هاد لا بارتي ارجونتي. ما تخليش هاد الدخلاني هذايا ما تخليهش يدور. حبسو بيدك هكذا دو سيت مانيير ودور غير الفيس برك باش الخيوط الداخل ما يتقطعولكش. هكذا ابلوكيه ودور. زيرتها بزاف الفولا ديسيري شويه ومن بعد حط يدك هنا باش لي سيركوي الكترونيك tu vas pas le torsader d'une manière حتى يقطع لي فيل الكتريك. تبعوا معايا. حط يدك ودير فيسي راكي تشوفوا كيف. حط يدك دير فيسي، نحي هذا انسويت نحي هذا حطهم هنا. ومن بعد شوف باش تفهموني مليح واش حبيت نقول. شوف لي فيل كيفاش راهم. بصح لو كان تبدا تدور في هذه هكذايا تبدا تورصادي في لي فيل ومن بعد يتقطعوا لك هنايا. ورينهم هنايا فوالا. دوك نروحوا لا لوميير لهيه باش تشوفوا هذاك لو سيبور كيفاش خدمتو وعاود رجعتو في المكان المخصص وين لازم يرجع. هاي نروحوا لا لوميير لهيه. افتح طاقه شويه، اروح من هنايا من جهه لا لوميير باش نوري لهم يشوفوا مليح فوالا. نوري لهم مليح الداخل كيفاش سيبور اون بواج لي غابلاسي. هذاك تاع البلاستيك طيشتو ما يصلح له والو. ميم لو كان نرقعو ونسوديه يعاود يتكسر ودرت له اون بوا. اون بوا il peut tenir le poids entre 170 غرام jusqu'à 200 غرام. ميم en cas de choc لا لامب طورش تزلق من يدك طيح ولا تخبط ما يتكسرش. مي بار كونطر البلاستيك اللي كانوا دايرينو بطريقه
تشبه كثيرا طريقة عشوائية، ما يقدرش يحمل لو بوا هذاك. الانسان كي يتفلسف في الامور، هذا كون بلاستيك ما يقدرش يشد باتري ثقيله تاع الباز اونتر 160 غرام حتى ل 200 غرام. عاود وري لهم هنا اسكو راهم يشوفوا مليح في لا لوميير، فيلمي لهم مليح لداخل، فيلميت لهم مليح، راهم يبان لو سيبور كيفاش راهو عاود زيرتو بلي فيس في لي زاكس وين كان مثبت. سي بون، ارواح نعاودو دوكا نروحو لهيه، نعاود نوري لهم كيفاش يعاودو يورقو البواتي. فوالا جو في با تاردي. تانيك كي تغلق البواتي كذلك لا ميم شوز كيما حليناه كيما نغلقوه. شعل دو وليدي، شعل نعاودو نغلقوه لا ميم مانيير كيفاش حليناه. الخيوط نحطوه هكذا بهذه الطريقة، نديرو الخيوط لازم يكونوا اليز، ما لازمش يزغدو بزاف. نحط هذا في الروبر تاعو، فوالا راك تشوف دايرو عنده روبر هنا، انا ما فقتش هاوليك لو روبر دايرين له حفره هنايا باش كي تكون دفيسي كي تكون ديمونتي ديفيسي في لا لومب دايرين له روبر باش هذا ما لازمش يزغد، خاطر يزغد تشوفوا دوكا في بلاصتو. حنا هادي جو فيان دو لا ديكوفرير، ما كنتش فايق بها، ولكن انا اكتشفت بلي هم دايرين هاد السيستم حاجه مليحه باش كي تكون دفيسي بالاخر لو سيركوي الكترونيك هدايا، هاد لو سيركوي الكترونيك ما يقعدش يدور، انت ديفيسي هو يدور حتى يتقطع. فوالا نحطو الزجاجه تاعها هكذا كيما قلت لكم مع الاول. حط يدك وبدا ديفيسي وبدا فيسي غير بالعقل وفي لا ميزور. فوالا حط يدك هكذا، عاونها حتى تتزير ولا تقربع. راح لو ريسك تاع لي فيل الكتريك، باتري كي تكون تخبط تقطع لك لي فيل، سي ريغلي. وراني ربحت اون لامب طورش لي السومه تاعها تتراوح ما بين في البري تاع الكرو العام اللي فات دون لي 90000 900 دينار جزائري، وفي الديتاي تقدر دير حتى 1500 دينار. اذا اوليو لي نعاود نروح نشري واحده اخرى نسحقها في البريكولاج تاع السياره، نسحقها كذلك في المنزل عندما تروح التريسيتي تاع لافيل. سي تري انديسبونسابل دافوار اون لامب طورش، وراني خدمتها دو فوا، خير من اللي نبدل دراهم ونروح نعاود اشاك فوا نعاود نشري 1500 دينار. هذوك 1500 دينار نخليهم في امور واحده اخرى اللي نسحق. والسلام عليكم ولا بروشين، على خير صحيح. Peace.